كامل من الفنانين آمنوا معا بمشروع فني وكرسوا حياتهم لإنجاحه، اجتمع يوم أمس جنبا إلى جنب مع الجماهير اللي احتشدت بالآلاف لرد الاحترام والتقدير لسيدة الشاشة اللي رافقت شبابهم وأحلامهم وطموحاتهم. احنا تربينا على أفلام فهد الحمامة، والدي وجدي وابني وحبيبي. فاتن حمامة في جنازتها كما في حياتها نجحت في لمشم للفنانين والجماهير والناس الطيبين اللي أجمعوا على أن رحيلها يعني طي صفحة مشرقة من تاريخ الفن العربي. مع السلامة يا أعظم ستي في الدنيا، مع السلامة مع السلامة. الناس الكويسة كلها بتروح، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.